الطريق السريع بين باجة وتونس العاصمة اللي يخلصوا فيه فلوس حوالي 3 دينارات. الطريق هذاك 110 كيلومتر في الساعة في البلاصة هذيك بالضبط نجري 110 كيلومتر بالضبط، والله يمكن أقل بشوية 109. شعرك تكون 110 بالضبط، مادام نجم تكون 109 108 107. على كل حال والطقس كان جيد. في الطريق السريع هذاك كرهبتي أجنبية نجري مراعي نتفاجئ بحاجة كحلة قدامي، شفتها على بعد 50 متر وأقل شوية، خاطر الطريق جا في الدورة هكا بالدور، فهمتني؟ يعني في شوية، يعني ماهوش مسوي direct. 110 كيلومتر في الساعة نتفاجئ بعون أمني يوقف فيا. يا الله يا الله يا الله، لا مش شيء يضحك، لكن شيء يفرح اللي أنا ما قتلتش رقبة، ما قتلتش تونسي أو رقبة. كارثة كارثة، الحمد لله. يا أخي ما قريناش مسافة الفرملة كي تقف الكرهبة جملة قداش، حسبها 110 كيلومتر في الساعة. مسافة الفرملة عندما تقف السيارة تماما قداش؟ على الأقل 90، مسافة 90 متر على الأقل، 90 متر فما فوق. علاش؟ يعني مسافة الفرملة داخل فيها ردة الفعل والفرملة، ردة فعل السائق، على الأقل 90 متر باش تقف السيارة. 90 متر يعني أنا قتلتك ومشيت وكان لازم طلعت روحك بعد الشر. نحكي على الوقت، المدة الزمنية هذيك 90 متر. وكان ما هربتش هكا زعما تقلبت بيه الكرهبة راهي صارت الكارثة، الحمد لله. لكن ما تقوليش أوامر ولا العقلية، تبدلوا شوية، طوروا شوية. كلنا توانسة، كلنا ولاد بلاد واحدة، يعني بلاد صغيرة ولا كبيرة ولا شعب واحد، ما فيها باس نبدلوا شوية. زاد الضوء الأحمر، أخي الضوء الأحمر في الضباب ما يتشافش، ما يتشافش الضوء الأحمر بالحق. قديم نعرف عليك أنا ضوء شنو متاع stop ولا، خاصة مرة وقفتني دورية معناتها في الليل، bon مش في الليل، في الليل بعد العشية، مش بعد المغرب شوية، والدنيا ضباب برشا وضوء أحمر، في بالي stop، أنا واحد عامل stop تاع كل واحد. فما حاجة يسموها ال reddingstjänst اللي هي هذوما نتاع l'ambulance وسيارة شرطة، كل أجهزة الشرطة وسيارة شرطة المرور أزرق وأبيض، الأزرق والأبيض يتشاف على بعد باش تترك له أنت الطريق ولا، فهمتني؟ تبدلوا شوية تبدلوا شوية تبدلوا شوية. أحمد ربي اللي ما صارتش الكارثة ذيك، وإن شاء الله زيدا نبدلوا هالقوانين هذه والعقلية زادة، فهمت؟ ما نحكيش على برشا حاجات، برشا حاجات صارت في الطريق، برشا حاجات. مرة يوقفوا فيا زادة كميون الجيش وكربت الحرس في الليل يضرب فيه ضوء التليفون، ما شفتوش ضوء نتاع الكرهبة مع ضوء التليفون، ما تشافش ضوء التليفون في الليل، ما ضوء كرهبتي انا normal بالتليفون هك، معناتها واقفين في قلب الطريق تضرب ضوء التليفون. ما يسالش، هذيك امكانياتنا معانا، فهمني الامكانيات، لكن لا ما تكلفش برشا راهي، والله ما تكلفش برشا، الاهمال مش باهي والله. تحياتي.